ليش وزني ثابت؟ 10 أسباب حقيقية لثبات الوزن أثناء عمل الرجيم والدايت. معقول يا دكتور؟ تابع الحلقة. مرحبا متابعي العزيز ومشاهدي الجديد، معك الدكتور فراس العلي. إذا كنت تعاني مثلي من السمنة وزيادة الوزن، تابع هذه التجربة الواقعية. واليوم نتكلم عن موضوع مهم جدا، هو ثبات الوزن أثناء عملية الدايت أو الرجيم. ليش ما ينزل وزني ووزني ثابت؟ اليوم رح نتكلم عن 10 أسباب رئيسية، قسمتها إلى قسمين. القسم الأول هي أسباب ناتجة عن أخطاء إحنا نقوم بها أثناء عملية خسارة الوزن، والقسم الثاني هي مجموعة من الحالات الصحية والأمراض التي تؤثر على نزول وزننا وثباته أثناء عملية الدايت والرجيم. تابع الحلقة. طبعا حلقة اليوم هي إجابة على سؤال طرحته إحدى الأخوات في تعليق. قالت فيه: دكتور، ترى أنا وزني ثابت مع أني ملتزمة بالدايت والرجيم، ولكن وزني ما ينقص ويظل مثل ما هو. خلينا نتعرف على المجموعة الأولى من الأسباب التي هي الأخطاء التي نقع بها. السبب الأول هو كمية تناول الأكل اللي احنا ناكلها تكون يجوز حتى كمية جيدة، ولكن هناك خربطة وعدم توازن بين الكربوهيدرات والبروتينات والدهون. سوف نخصص حلقة كاملة عن هذا الموضوع لكي لا نطول الفيديو. السبب الثاني هو عدم الحركة بشكل كافي. يعني احنا ما نتحرك أثناء برنامج الدايت أو الرجيم اللي نتبعه، وهذا طبعا يساعد على ثبات وزننا، وفي بعض الحالات يزيد الوزن. لذلك احنا دائما أنا ذكرت أنه يجب أن تتحرك مع الرجيم. يعني ما تقدر بس تقول لي: دكتور أنا ما راح ألعب رياضة أو حركة بدنية أو مشي، فقط رجيم غذائي ما راح يفيد. يجب أن نفقد الطاقة عبر الحركة اليومية. وحتى أنا شرحت في إحدى الفيديوهات إنه الحركة حتى المنزلية داخل البيت تساعد بشكل كبير على فقد السعرات الحرارية وعلى إنقاص الوزن. يعني الشغل بالبيت، الكنس، المسح، الجلي، هاي الأمور كلها اللي نقوم بها، وخاصة أخواتنا السيدات، تساعد على تخفيف الوزن. فالحركة شيء مهم جدا. السبب الثالث، خلينا نتعرف على السبب الثالث. هو إذا كنت أنت عزيز المشاهد تتبع، أنا أسميها سيستم الحرمان أو برنامج الحرمان. ما هو برنامج الحرمان دكتور؟ أنا هذا البرنامج أسميه لما الإنسان يبدأ بطريقة مفاجئة للجسم عدم تحضير، يحرم نفسه من مواد غذائية كثيرة وبشكل قاسي. تحدثت عن تجربتي بالنسبة للسكر، أعتقد كثير منكم شاهدوه. اللي ما شاهده يمكن متابعة لا تقطع السكر بسرعة، بما معناه ممكن تتابع الفيديو على هذا الرابط. ثانيا ممكن تتابع أيضا بالنسبة لقطع السكر، كيف السكر حاول يفسد برنامج الغذائي. أيضا ممكن تتابعوا، كله موجود إخوان على هذا الرابط. كل هذه الروابط أو الفيديوهات موجودة على القناة، يوجد معلومات كثيرة يمكنك مشاهدتها. فالحرمان هاي من أسوأ شيء ممكن أنت تقدمه لجسمك. نعم ستفقد الوزن يجوز بأسبوع و10 أيام بطريقة سريعة، ولكن الجسم سوف يفعل صفارات الإنذار ويرجع جميع هذه الأوزان وجميع هذه اللي فقدته، يرجع لك بطريقة سريعة، لأن العقل ما رح يستوعب أنك أنت في ليلة وضحاها قررت أن تخفف وزنك. ولذلك يعتبر اللي قاعد يصير بوزنك أو عفوا بجسمك هي حالة استثنائية. يعني يبدأ عملية المحافظة على الجسم. طبعا أنا شرحت هذا الموضوع في أيضا في فيديو أعتقد أنه مهم جدا، هو خسارة 10 كيلوات في أسبوع، يمكنك مشاهدته هنا. وأنا أنبه عدم خسارة الوزن
بشكل سريع جدا، وحسب ما انتم حتى ملاحظين علي أنا لا أخفف وزني بطريقة سريعة لأسباب معينة سوف أشرحها بهذا الفيديو إذا ما طولنا هذا الفيديو بإذن الله تعالى. فهذا برنامج الحرمان يضرك أكثر مما ينفعك. يجب أن تتخلص من وزنك ومن عاداتك الغذائية السيئة ستيب باي ستيب بشكل تدريجي أكيد. قبل ما ننتقل للسبب الرابع، يمكنك المشاركة، الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس على هذا الرابط الموجود في القناة. خلينا نتكلم عن السبب الرابع. السبب الرابع هو عكس سبب الحرمان، هو أكل وجبات كثيرة. يعني تقول لي دكتور أنا أكل 6-7 وجبات باليوم لكي أقسم، يعني يكون وجباتي مقسمة، يعني مو أكل وجبة واحدة باليوم وخلص تكون كبيرة، أقسم هذه. ولكن إخواني الكرام، ممكن أنت حسب اعتقادك الخاطئ أنه هذه وجباتك تكون مقسمة إلى 5 وجبات أو 6 وجبات، وتكون هذه الوجبات السعرات الحرارية التي تحتوي مجموع السعرات الحرارية التي تحتويها هذه الوجبات مجتمعة تكون كبيرة جدا، فهذا يزيد وزنك، حتى مو بس يثبت وزنك، يزيد وزنك. فأنت يجب أن تحاول أن تضبط عملية السعرات الحرارية بشكل ولو يعني مبسط، يعني تقدر تتعرف على الوجبات اللي انت تأكلها بطريقة صحيحة. فما تأكل 6 وجبات تكون دسمة حتى لو قليلة، ولكن سعرات الحرارية تكون كثيرة. فعلى سبيل المثال يعني حتى يوجد مواد غذائية كثيرة تكون قليلة كميتها قليلة لكن سعرات الحرارية كبيرة جدا، مثل زيت الزيتون. يعني زيت الزيتون سعراته الحرارية كبيرة جدا حتى لو تأكل معلقة صغيرة. فنخصص حلقات بإذن الله تعالى بالنسبة لهذا الموضوع. السبب الخامس إخواني الكرام هو قلة شرب المياه، عدم شرب المياه بكميات كافية. مثل ما ذكرت دائما، المي تساعدنا على تنظيم عمليات كثيرة في جسمنا، وخاصة عملية فقدان الوزن وخسارة الدهون. تكلمت عن هذا الموضوع، يمكنكم مشاهدة الفيديو على هذا الرابط، كيف باستخدام المياه يمكننا خسارة الوزن حتى بدون ريجيم غذائي. هذا السبب الخامس. السبب السادس هو ممارستك للرياضة. معقولة دكتور يعني أنا أمارس رياضة وهذا السبب إنه ما ينزل وزني؟ نعم إخواني الكرام، هذا من أحد الأسباب اللي أنا الآن يعني أكلمكم عنه بصفة شخصية. هذا من أحد الأسباب اللي أنا وزني ما ينزل بطريقة سريعة. لما الشخص يلعب رياضة تكون يعني هي مثل رياضة تحتاج إلى مثل رفع الأثقال، أو بالعامية يسموه عندنا الحديد، رفع الأوزان، رفع الدامبز، هاي الأمور كثيرة. إذا أنت تلعب حديد أو تشيل أثقال فما راح ينزل وزنك بطريقة سريعة، لأن أنت قاعد تحمل أوزان يعني ثقيلة، فهذا يزيد كتلتك العضلية، ولكن شكلك يتغير. الوزن حتى ممكن يكون ثابت، أو يعني حتى لو زاد قليلا، ولكن يتغير جسمك، الإنسان أو الشخص يلاحظ هذه التغييرات حتى في المرآة يعني يشوف نفسه إنه جسمه صار أفضل. ولكن بالميزان، الميزان ما ينطيك إنك تنزل وزن. ليش؟ لأن أنت تلعب حديد، ترفع حديد، تأكل بروتينات، هذه الأمور كلها. فأنت هؤلاء الأشخاص وأنا منهم ما حاب أخسر وزني بطريقة سريعة على حساب العضلات. وهذا أنصح جميع الناس، لا تخسر وزنك بطريقة سريعة، لأن أول شيء راح أنت تفقده هي المياه وبعدها العضلات، وهذا راح يعطيك مظهر خارجي غير جميل. أنت الميزان طبعا راح ينقص وزنك على الميزان، ولكن شكلك راح يصير غير جميل. وطبعا بالنسبة للميزان أيضا خصصت كيفية التوزين بطريقة صحيحة، خصصت حلقة موجودة على القناة يمكنك مشاهدتها على هذا الرابط.
بالنسبة للرياضة طبعا ممكن نضيف الحالة التالية، يعني أنت ممكن تلعب رياضة وهذا إحنا أيضا يعني نلاحظ ونعاني منه، مثلا تروح بآخر النهار بالليل تلعب رياضة وكارديو وركض وحركات مو حديد، يعني كارديو أشياء اللي تحرق سعرات حرارية كثيرة، لكن إخواني الكرام بعد التدريب طبعا ترجع وتأكل كميات من الأكل. فيعني إذا أنت حرقت على سبيل المثال 200 سعرة حرارية راح ترجع على الدار تأكل لك 400 سعرة حرارية، فأنت راح تعوض هذه السعرات ويزيد عليهن مثلا 200 سعرة حرارية أو ما يزيد شيء، يعني تكون ما خسرت شيء. فهذا أيضا أما أنت تلعب رياضة، الرياضة هي عمره ما إنسان لعب رياضة وخف وزنه، يعني الرياضة تساعد على أشياء كثير بدون نظام غذائي، يعني بدون ريجيم لو تلعب رياضة ما تقدر تخفف وزنك بطريقة صحيحة، ولذلك يجب أن يكون عندنا توازن بين تناول الطعام والرياضة. فاللي يقول لك أنا ألعب رياضة وخفف وزني، أعطيتك مثال واقعي موجود قدامك. إذا أنت تلعب رياضة رفع أثقال حديد هذه الأمور كلها ما راح يخف وزنك، راح يتغير شكلك للأفضل، ولكن وزنك راح يخف بطريقة بطيئة. خلينا ننتقل بشكل سريع على المجموعة الثانية التي هي الأسباب اللي تنتج عنه ثبات الوزن أو ينتج عنها ثبات الوزن بسبب أمراض وحالات صحية. خلينا نأخذ السبب السابع، هو عندك مشاكل الغدة الدرقية. على سبيل المثال هو قصور الغدة الدرقية، خمول الغدة الدرقية، هذا ممكن يؤدي إلى زيادة الوزن إذا صارت هناك اختلال بهرمونات الغدة الدرقية. سوف نخصص حلقة كاملة عن هذا الموضوع. السبب الثامن أيضا الهرمونات الذكرية والهرمونات الأنثوية، لما يكون هناك يوجد خلل بهذه الهرمونات وخاصة بعد سن 40. يعني نصيحة للجميع أخواني الكرام، بعد سن 40 يا حبذا الرجال والنساء يقوموا بفحص أو عمل تحاليل للهرمونات الذكرية والأنثوية، لأن إذا قلت هذه الهرمونات فما راح تنطي جسمك حافز لتخفيف الوزن. وسنخصص أيضا حلقة عن هذا الموضوع المهم جدا جدا، وخاصة مو بس بعد العمر 40، حتى أخوان يوجد دراسات كثيرة أنه حتى في حالات كثيرة بعد عمر 30. الإنسان المعاصر الآن الحديث، الإنسان التكنولوجي الآن، الإنسان المتطور، يعني صحته قاعدة تصير إلى الأسوأ، تسير إلى الأسوأ، ولذلك يجب عمل هذه الفحوصات الهرمونية. عندنا السبب التاسع هو أيضا استعمال الهرمونات كعلاج. يعني يوجد بعض الحالات الصحية التي تدعي الشخص أو تستدعي عفوا الشخص لاستعمال الهرمونات. مثلا عندك يوجد وسائل كثيرة لمنع الحمل تستعملها أخواتنا النساء، هذا أيضا يمكن مو بس يثبت الوزن، ممكن أيضا يكون عامل من عوامل زيادة الوزن. وخلينا أيضا نتكلم عن والسبب العاشر والأخير هو مقاومة الأنسولين. هذا موضوع أيضا مهم جدا إخواني الكرام. جميع هذه الأسباب إذا ربنا أعطانا الصحة والعمر سوف أخصص حلقات عن كل سبب من هذه الأسباب، وأحاول أن أشرحها بطريقة ميسرة وسهلة وتكون سريعة قدر الإمكان بإذن الله تعالى. اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس. رمضانكم كريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.